ابو جهاد وراك الكبريسه، الكبريسه عندك ابو جهاد. يلا بس اشتغل. الحمد لله. ايه بس صلي على النبي. يلا شيلوها. شباب نروح على شايفين حدا يا شباب؟ يا شباب.